السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي، اليوم جبتكم هذا الدار فيها كراج وجوج ديال الطبقات، عندها جوج الواجهات. الدار التجارية كتواجد منطقة مرس طنجة. مساحة الأرض 70 متر، فوقي كتعطي 77 متر. الواجهة الأولى على هذا الشارع الرئيسي اللي كتشوفوا معايا، الدار التجارية اللي عملتي خدم لك فيها أي مشروع اللي عملتي. كانت مكرية مزيانة. هاد الكراج كان مكري 6500 درهم، حاليا دابا يجيب لك 7000 درهم. وفوقي كاينين جوج طبقات يمكن لك تكريهم بيروات. الدار اخوتي كما كتشوفوا معايا عندها جوج الواجهات. الواجهة الثانية من الظهر ديالها الزنقة مقطوعة، الزنقة 5 متر مقطوعة. يعني الدار تجارية جات في موقع تجاري. الناس اللي كتوصيني على شي دار في موقع تجاري، اليوم الصراحة جبتكم اخوتي هذا الدار موقع مزيون. عند الشارع اللي كيربط ما بين العوامه ظهر قنفوذ واللي كيدينا لسيدي ادريس اشنات. هذاك الشارع كيخرجنا تن طريق الرباط، محطة جديدة سيدي ادريس، كيدينا كزنايه، جميع الاتجاهات. المهم تما كراج، هنا كاين جوج طبقات. هذه الطبقة الاولى فيها جوج د بيوت، الصاله والحمام كوزينه. الطبقة الثانية اللي فوق منا فيها بيت، الصاله كبيرة، الحمام والكوزينه. الدار جات على الشارع كما كتشوفوا اخوتي. كنصور في التوقيت ديال الصلاة، في التوقيت ديال الظهور كتكون الدنيا خاوية، في العشية كتكون الدنيا عامرة. هاد الشارع خدام، كيدي وكيجيب، الشارع خدام. كراج جوج طبقات، مولاها كيقول الثمن ديالها 200 مليون، فيها واحد بركة المفاهمه. غادي نخليكم الرقم الهاتف تواصلوا معاه مباشره. الدار جات en face مع قاعة مغطى ديال المرس، دار الشباب ديال المرس en face معاه، جات قبلت واحد الجزار. المهم اللي عملتي خدام لك اخوتي. الدار فيها كراج جوج طبقات، الطبقة الاولى جوج د بيوت، صاله حمام كوزينه، الطبقة الثانية فيها بيت، صاله حمام كوزينه. الدار ملكية عدليه ماشي محافظه. الثمن 200 مليون، فيها شي بركة المفاهمه. الدار مصلوحه مفينيه بالماء والضو ديالها، طالعه الدروج كاملة بالزليج بال marmot inox، الدروج كبارين متسعين. الدار فيها الصراحة فصاله مزيونه فيها. الا بغى شي واحد يستثمر فيها، الطبقات هادو كيتكراو بيروات، تقدر تكري بيروات، طبيب ديال الاطفال، تقدر تكري شي عدول، notaire، محامي، بزاف ديال البيروات اللي تقدر تكري. هذه هي المعلومات اخوتي. شي واحد اللي عنده الغرض معقول، عنده النية شراء، يتواصل مع مولاها مباشرة على الرقم ديال الهاتف هو اللي كاين في الشاشة، هو الرقم ديال مول الدار. طبعا يتصل شي واحد اللي عنده الغرض يشري، اللي مهتم بصح باغي يشري، فلوس ديالو واجدين، تواصل مع مول الدار. هاد الدار فيها فصاله مزيونه الصراحه، مزلجه بالقبص ديالها، بكلشي كلشي، ب marmot ديالها. المهم غير دخل وسكن. كوزينه عندها الطاقة ديالها مفتوحة الزنقة اللي مقطوعه. ها الزنقة مقطوعة فيها 5 مترو. عندك كراج جوج طبقات، الدار تجارية. انا قلت لك اللي عملتي خدام على حساب هذاك الشارع رئيسي كيدين العوامه. الا جيتي على العوامه، على ظهر قنفوت، امانديس ظهر قنفوت، على مشكوري، كتفوت سوق القرب المرس، حدا قاعة مغطى، قاعة مغطى اللي كانوا كيعملوا فيها التلقيح ديال كورونا، دار الشباب هي en face مع دار الشباب، قاعة مغطى ديال المرس. ولا زدتي كملتي خرجتي كتخرج من ال rond-point ديال اشنات، كتخرج في حالك الزنقة د الحصور. هذيك الموطع كتجي فيه اللابادوره كما كتشوفوا. الدار فيها فصاله مزيونه مربعه، فصاله جات مجموعة فيها. هذيك الزنقة مقطوعة خوتي اللي قلت لكم، يعني عندها deux faces، هذيك الواجهة الاولى والواجهه الثانية على الطريق الرئيسية. سطح مزلج، سطح جا مفجج، واحد المنظر مزيون كما كتشوفوا، كيبان جبولات اسبانيا من نار. هاد الموقع هذا جا عالي، ما جاش غاطس. هذه منطقة دمارس، هذا الاتجاه هذا الحومه كاملة هذه جات عالية. الارض ساويه الثمن اخوتي، هنا كتعمل 20000 درهم للمترو وكثر، وما غادي تجبراش. الارض ساويه الثمن في هذا الموقع اخوتي. هذا دار الشباب ديال المرس، قاعة مغطى ديال المرس، الدار جات en face معاه وقبلتك كما كتشوف، ما كاينش شي حاجة اللي غادي تغطي عليك. الدار جات عالية مفجه، موقع ديالها مزيون، تجارية 100%. دابا كنصور في التوقيت د الظهر، توقيت نص النهار كيكون الشارع خاوي، في العشية كتكون عامرة الدنيا تبارك الله، كيخرجوا الناس من المعامل من الشركات. اللي عملتي تما خدام لك اللي عملتي. المهم ما نطولش عليكم فيديو، اللي مهتم تواصلوا مع مولاها مباشرة.